اروع دنش هتاكلوه في حياتكم وبطريقه مظبوطه جدا جدا. مقادير ظبط الظبط في منتهى الجمال. شايفين الشكل والالوان فيها لذيذ ازاي، والعسل كمان اللي حطيناه عليها هنقوله بالتفصيل كده خطوه بخطوه. ازاي عملنا الكريم باتسير، وازاي عملنا العجين اللذيذ بتاع الدنش، وازاي سقينا الدنش آه، بنوع من انواع العسل لذيذ جدا جدا عشان يديها الطعم واللون اللذيذ ده. طبعا هو مقرمش من بره وطري من جوه. حاجه كده في منتهى الجمال. يلا بينا عشان نشوف المقادير الجميله دي اللي مظبوطه بالطريقه الفرنسيه اللذيذه. اول حاجه هجيب صفار بيضتين واحط عليهم 30 جرام سكر واقلبهم كويس قوي. واحط عليهم لبن 120 جرام لبن واقلبهم برضو كويس قوي لحد ما السكر يدوب مع اللبن وصفار البيض. وعندي معلقة وربع نشا، معلقة كبيرة وربع او ممكن معلقة كبيرة بس هي معلقة وربع كانت مظبوطة جدا جدا على الكمية دي. واقلبهم كويس قوي لحد ما النشا يدوب في اللبن، واحطهم على النار 5 دقايق مع التقليب المستمر. افضل اقلب لحد ما قوام يتقل، وما لو سكت القوام هيتقل ويلزق في الطاسة. حطيت معلقة زبدة، وحطيت كمان ربع معلقة فانيليا بس ما جاتش في التصوير. هقلب الزبدة مع الخليط الجميل ده، وبعد ما يبرد احطه في طبق كده لحد ما يبرد واغطيه بكيس نايلون عشان وشه ما ينشفش. هجيب 130 جرام زبدة واحطهم كده على ورق شفاف او ورق زبدة، وافردهم كويس قوي. واحولهم لحد ما ياخدوا الشكل اللي انتوا شايفينه ده، وكلهم سمك واحد، تقريبا سمكهم 1 سنتي. واحطهم في التلاجة لمدة نص ساعة او ساعة لحد ما يتجمدوا ويتماسكوا كويس. شايفين شكلهم ايه؟ ابتدي اجيب الدقيق، عندي 300 جرام دقيق. اقلبهم كويس قوي مع معلقة خميرة، مع 3 معالق سكر، مع نص معلقة ملح. واقلب المكونات الجافة كويس قوي. انا جبت اللبن بتاعي 150 جرام لبن، وحطيت عليهم ربع معلقة محسن خبز المحسن، وقلبه كويس في اللبن. بعد كده احط اللبن على الدقيق حبة حبة، تقريبا هياخدوا اللبن كله. لو حبيت او لو الدقيق احتاج تاني لبن هحط معلقتين مية عشان ده بيديله قرمشة حلوة من على الوش. ومعلقتين زيت، معلقتين زيت ده اساسي. ولو لقيت العجينة محتاجة احط لها كمان معلقتين مية. وكنت مجهزة 25 جرام زبدة احطهم على العجين قرب الاخر كده وانا بعجنه. وبعد كده اطلعهم قدامي وافضل اعجن فيهم كده لمدة 4 5 دقايق لحد ما العجينة خالص تنعم في ايدي، تبقى ناعمة جدا. الخطوة دي مهمة جدا جدا. بعد كده بحطها في طبق واغطي عليهم لمدة ساعة عشان حجمه يزيد، او العجينة تخمر وحجمها يزيد. هطلع العجينة قدامي وارش شوية دقيق عشان العجينة ما تلزقش، وافردها على شكل مستطيل يكون اكبر من حجم قطعة الزبدة اللي احنا عملناها. يعني قطعة الزبدة لو عملناها 20 في 20، هنعمل 40 في 40. هنفرد العجينة بحيث تبقى 40 في 40. هطلع الزبدة من التلاجة تكون تماسكت واشيل الورق الزبدة اللي عليها.
واحطها على العجين واحاول ادخلها في وسط العجين واتني عليها العجين بالشكل ده. الطريقة دي حلوة جدا جدا في الدنش، وفي الكرواسو بتطلع خطيرة، بيطلع مظبوط جدا جدا ومقرمش من بره وطري من جوه، حاجة كده بيبقى تحفة. انا قفلت عليها، وطبعا لان الدقيق والزبدة او العجينة والزبدة متماسكين، يعني الزبدة متماسكة مش سايحة، اقدر اشتغل عليها. فانا بشتغل عليها دلوقتي زي ما انتوا شايفين كده، بفردها واتنيها. لو العجينة لقيت الزبدة فيها سايحة بدخلها التلاجة ربع ساعة واطلعها اكمل فرد وتاني فيها. طبعا الزبدة مريحاني لان هي ماسكة نفسها شوية مش سايحة، فانا بفضل اشتغل فيها افرد واتني افرد واتني 3-4 مرات كده. طالما الزبدة متماسكة بشتغل فيها. زي ما انتوا شايفين انا تنيتها مرات كتير، يجي 3-4 مرات. لقيت ان الزبدة قربت تسيح وتطلع من العجينة، هدخلها التلاجة لمدة ساعة. وبعد كده بطلعها هلاقي الزبدة تماسكت شوية جوه العجينة، عشان افردها تاني وابتدي اشتغل عليها واشكلها. طلع العجينة من الكيس، شايفين متماسكة ازاي. هفردها بالراحة كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، لحد ما تاخد قوام او سمك كويس، بحيث يبقى مقاسها 40 في 40. هبتدي اساوي العجينة بالشكل ده من الحروف، وهنشوف مع بعض هنعمل اشكال ازاي حلوة بيها. طبعا في اشكال كتير قوي ممكن نعملها، بس احنا اخترنا شكل النهارده كده معين ان شاء الله يعجبكم. شايفين طريقة سهلة جدا. بسيب الجزء اللي في النص ده كده فيه فراغ او تجويف عشان احط فيه الكريمات والحشوات اللي انا عاملاها. قطعت التانية زيها بالظبط نفس التقطيع، واحطها في الصينية لمدة نص ساعة علشان تتخمر وحجمها يزيد مرة تانية. بعد ما حجمها بيزيد مرة تانية ببتدي احط فيها الكريمة والمربات والحاجات اللي انا مجهزاها. هنقطعهم الاول كلهم مع بعض. طريقة سهلة قوي قوي ولذيذة جدا جدا. حطينا الكريمة فيها بعد ما سيبناها نص ساعة اتخمرت، وهجيب الفواكه اللي انا مجهزاها. كان عندي مانجا ومربى كريز، ممكن نحط زبيب كمان، ونمسح وشهم بفرشة فيها صفار بيض ومعلقة لبن عشان تاخد لون احمر جميل، ودخلها الفرن لمدة 10 دقايق بالظبط. شايفين اللون الجميل والحلاوة والروعة. انا عندي العسل بتاع مربى الكريز طبعا لونه احمر، سقيته بيها بالفرشه كده زي ما انتوا شايفين، فادتها طعم لذيذ قوي قوي. لو عندكم عسل اللي هو العسل بتاع الكنافه والبسبوسه والحاجات دي برضو ممكن تمسحوا الوش بمسحه بالعسل ده. انا عملته بعسل المربى فطلع طعمه بصراحه تحفه. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لايك لو الفيديو عجبكم، وشير عشان كل اصحابكم يشوفوا الفيديو الجميل ده، وكومنت عشان اعرف رايكم في اكلاتي وحلوياتي. الف هنا عليكم.